سؤال اجاني انه سيدنا اثنين ماتوا، واحد شايب واحد شاب، ماتوا فدفنوهم واحد يم الثاني. سؤال اجاني، انا ضحكت وقال ليش تضحك على السؤال؟ الشايب والشاب دفنوهم، فاهل الشايب جايين محتجين على اهل الشاب، ليش دفنتوا ابنكم يم شايبنا؟ ليش؟ لان هذا الشاب راح ياخذ حسنات الشايب من جوا يسحبهن، فهذا الشايب خطيه راح يصير عنده نقص هناك يوم القيامه. والله هذا سيد لا واقع سيدنا، يعني تقول ليش تضحك سيدنا؟ خو ادري شر البليه ما يضحك. شنو هالكلام هذا؟ شنو اثنين موته واحد يبوق من الثاني حسناته؟ شنو الطريقه؟ لأن رسالتك سيدنا للاشخاص. يا ربما إخوان. البعض يطرح السؤال ببراءه. هسه احنا خلينا نحمل محمل أحسنتم. حسن. لا، مو اكو خرافات، خرافات العجائز اكو.